طارق، انا هسه راح اروح للدوام، مثل ما شغلت ولاء تبطله من الشغل. ليش خويا؟ مو تونا بدينا بالشغل، وهذا الشغل مستمرين بيه، مو يوم ويومين، وين يلقى بعد شغل؟ شوف مالك شغله، انت بطلة وانا خلي اخواني يشغلونك، فهمت لو لا؟ اقول لك خويا، انت جاي تعاركين؟ وين كان اخوانك قبل من كنا ندور شغل؟ ما شغلوه؟ شوف اقول لك، انا كنت رافضه فكرة يشتغل ويا اخواني من الاصل، بس هسه شغله ويا ذله لا مستحيل اخليه يشتغل. يعني انا هسه افهم من كلامك شغل الطحين بيه عيب وذله؟ ليش؟ على الاقل بالحلال. انا بالنسبة لي ذله، اذا انت تريد تشتغل هذا الشغل عادي، اما بالنسبة لولاء مستحيل تشتغل هذا الشغل. سمر سمعيني كل الزين، انت ورجلك، انا ما لي علاقة. شوف انا تاخرت من الدوام، كلامي ما عيده مرتين، مثل ما شغلت ولاء تبطله، وها مو تقول انا قلت لك. صار مثل ما تردين، ابطله راح ابطله. استاذي ولا بطل وجبت لك مصطفى بمكانه. احنا عم مشينا جاي نلعب، يوم اجيب لك واحد وانت عم مش مشتغل قبل. والله يا عمي انا مشتغل باكثر من مخبز، بس حمال ما مشتغل. يعني انت خباز؟ لا والله عمي انا خباز ما اعرف، بس انا كنت انظف ابيع خبز هيك. حلو، انت هم تفيدنا بالشغل بالطحين، هم ترتب لي وين المخابز. يا عمي صار، انا اعرف 5 مخابز راح ارتب وياهم واخليهم منا يشترون بعد. حلو، لك انت الله جابك لي هديه من السماء. تعال يمي، طارق روح شغلك. ماشي عمي. شو وين مصطفى؟ يم كاظم. اسمع وليدي مصطفى، وليدك هناك يكون يريد اليمنى، تعلم شغل خطوة خطوة، تخلي عينك على كل شيء. عمي من عيوني، بس اعطيني مجال يومين راح اخليك تكسر على السوق كله. عافية، هيك اريدك. طارق شنو هذا جبته؟ لا يشتغل لا هاي قاضيها بس قاعدة. والله يا اخوي بلوى ده هو بالشغل قاعدة يمي. ايش بيه ابو علي مغير علينا ما يحكي ويانا؟ كثير ابو علي دوخني، كل ما اقول له شنو قصتك؟ انت متزوج، عندك اطفال، بنتك وين؟ الزلمة ذاك شوي هيك يتخبل، ما نعرف شنو المشكلة اللي عنده. طارق هذا الشايب هسه يطلع بيه مصيبة وتبتلي انت. طيب انت هم تعبان، وين المصيبة هالمسكين هذا؟ انا اشوف هذا اللي جبته مصيبة علي مصطفى قاعد خلصه بس قاعدة. روح شوفه، روح شوفه بس ياكل قاعد هذا. مصطفى اخوي قوم الشغل. وانت صرتك شنو قوم مصطفى من يمي؟ عمي غير عندنا الشغل، جايين تونس هنا. اسمع اقول لك، مالك شغل مصطفى، مصطفى يمي. حط عينك تعشى وجبته اثير، اتحرك يا شغلك. صار عمي صار. يا اخي شنو ما سمعت شيء؟ فهمني؟ سمعت بس كل شيء ما اعرف، كله الغاز. والله خوفتني، والله خوفتني، هذا الزلمة بس لا اطلع فيه مصيبة. قوم قوم.